جاي عبالي مقلوبي، هاي بتلقاها بجنين وبرام الله مطلوبي، وبكل بيت بفلسطين سهلي ما فيها صعوبة، بتغلبش النساوين يوم الجمعة مرغوبة، مع زهرة ومع باذنجان نفسي بخبز من الطابون عم سخن فلسطين.